اليوم رابع يوم من رمضان. اليوم بابا خابرنا مسوي قطان، قال تعالوا. جو مطر، يعني حلويات نسوي اول شي بعدين نطبخ. البارحة كتبت لكم راح اسوي مقبلات مال بوتيتا، بس اني ما مسوية، يعني غلست ما سويتها، سويت تبولة، فاليوم راح اسويها. تحمل جمال الجو، كل شوي لازم اصوره مع النارين. مقبلات مال بوتيتا هي تقدرون تسووها بالقلاية الهوائية البوتيتا، وتقدرون تقلوها، تبلوها. اول شي ثرم ناعم، مكعبات ناعمة، وتغسلوها زين. خلي لها من هاي البهارات، حطيت لها كاري وخليت لها ملح، خليت لها بابريكا، وها هي. نقليها بزيت غزير او بالقلاية الهوائية، بس لانه كهرباء ماكو فسويتها بالزيت. هسه نطلع الوجبة الاولى، ننشفها من الدهن زين، وهاي الوجبة الثانية. نثرم خيار ناعم كلش، وهنا معدنوس وشبنت همينة ناعم. نسوي الصوص، تحطون علبة لبن كاملة، 3 خواشيق مايونيز، فصين ثوم، ليمونة وملح وفلفل أسود. هسه حطينا البوتيتا ونشفناها، راح نحط الخيار. حطينا الخيار، راح نحط المعدنوس والشبنت، آخر شي راح ندير الصلصة. تخبطوا هاي الخبطة، ريحتها دخلت الخشم، يعني تخلوها تبرد وتزينوها بشي تحبوه. هسه اشوفكم. زينتها بشيبس ليز بالجبن، وخليت لها قطع هذا توست بالدجاج متبل، هذا مال باب الآغا يبيعوه جاهز. راح اغلفها واخليها بالثلاجة. شايفين واحد ينافس على اكله، اني انافس على اكلي. هذا الطبق مال الحلويات انافس بيه المحلات. هذا اطيب طبق sweet. طبعا احنا كل ما نطلع order نسوي الاهلي من عنده. هسه سويت الاهلي واحد، شوفوا حطيناه يموت. تضيف الراشي زايد. اي، يعني كل عدل. ليش هيك تاكل بهاي؟ شنو ماك خاشوقي؟ خلص البايركس راسا، بقايا مع الاوردرات سويتها بي لكم. ولا يقولوا اختهم عندها بيج وتسوي لهم 24 ساعة، محرومين.